wàcce lu gàtt rek daal di ñaan ñi ngi ànd ak mbay yàlla seexub sëriñ Cheikh Digal Fall mi ngi nii toog Cheikh Mor Diogo ak Ablaye Tabala ak Alaaji Ma Fall yàlla yàlla nangu yoonu jàll ci bàq si bu baax lam yabbi mislul mustawa muhammadi shiran wa jaran fil baraya shamadi lam yabbi mislul mustawa muhammadi shiran wa jaran fil baraya shamadi مدل الإسلام والكفر ما كسب سيدنا محمد لم يبد مثل المستوى محمدي شر الوجل في الباء يا شمدي مدل الإسلام والكفر ما وبي نفسي حديد كل زمان يقاد بالجاي والمال من أتاه إلهي في كل زمن خدمته أبي الخير باشرا والاستقامة وشفوا وحبات لبانا بكي الله يمن باخنا كشف سيدنا محمد Mano magal bayi Fatima Roqayat sega bodu kan so libana qaidul misla likulli man khafat al-rada khadama fa kulli raqaba yadkibi بنصار الخر كل من خبا محمد مثال لم ياتي إمامنا وأبدا لا ياتي ثبتنا كما لم يرد مثل له فمثل لا يرد لا زيادة لا يوم رسول داسها ونبي بصب سيرت بالدي ونبي ورسول والخليل وهو الحبيب وإمام والدليل والبديع من خير جمال وسمع القدس الخير كمال كون النبي المنتقى محمدي خير الورى المختار تشمدي كون النبي المنتقى محمدي خير الورى المختار تشمدي سيدنا محمد خيرة الأخيار أبر الأبرار يدكني باي فاطمة وقيات شرفة مكلثوم سيدنا محمد كوكو بكني نمك سيدنا محمد عبد الله أمينة ميام مغلا يلا ناتي الخراج ينتهي مكان محمد أبا أحد من رجال ولكن رسول الله وخاتم نبينا إمام المرسلين وصل سيدنا محمد ويبقى وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين سيدنا محمد بطي بكت وما أرسلناك إلى كافة للناس سيدنا محمد وإنك لا كشف سيدنا محمد نيني
ونومك المكان مدينة دار السلام وإنك لا خلق العظيم كسر سيدنا محمد يلا تكيوك عبد الله موي سباي تكيوك عبد موي سياي تكيوك تيتار كيدي كل يلا تكي سيدنا محمد لكن رافق كيدي رافق موي جيكو رافق كسر سيدنا محمد دني نمكن وجلواي إمام البرايا خير البرايا ينتبي أيوة سباب ولك البيت الباي ما نجد سيدنا محمد وإنه إسعاد له فسدنا أمان من نوره نار النبي العالمين وصف سيدنا محمد شيخ سيدنا نكو إن المراد من إيجاد الخلق إيجاد أحمد لفخر خير سيدنا محمد خلق الغيار ما بقي كبد المدينة تجيب الهيمن يا بالغاسم دني لدي دني أساي يا رسول الله ما بقيت يا حبيب الله دوب جيرن تاربي جوفم نبغي جدار غروب سليمان يودو يا كنيكان سيدنا محمد خنا يقول day déclaré si ñëw dëggante naanu nangaani moo boole may la ñuy daane daanan boobu mooy Muhammadu Rasulullah yaa leen gën Muhammad يا للبر يا للبر يا للبر يجب دفنين من محمد رسول الله كل دنيا يا محمد محمد رسول الله محمد رسول الله نجيب لفدين محمد رسول الله إنما ما يجيب محمد رسول الله محمد رسول الله لا يجب يا محمد رسول الله إنما ما يجيب مثل تبادك للناس كما مثل نجوم الماء بالله جل محمد رسول الله أنت مصباح يمتني كل من فما روي لا أتي
محمد رسول الله سيدنا محمد محمد ويبتغني يقول سيدنا محمد كان قوي عبد الوهاب يمتبي كان قوي عبد الزكور سيدنا محمد كان قوي عبد السلام كان قوي عبد السلام سيدنا محمد سيدنا محمد